أولا نأتي بترمس شاي، يعني ترمس يغلق والمي اللي داخله يظل ساخن طوال اليوم. نضع فيه المقادير التالية: ملعقتين طعام من أزهار البابونج، ملعقتين طعام من بذور اليانسون الغير مطحونة، ملعقة شاي من القرفة المطحونة أو 3 أعواد من القرفة بحجم أصبع اليد، 10 بسامين من القرنفل غير مطحونة، ونصف ملعقة شاي من عرق السوس المطحون. نصب فوقه ماء يغلي ونقوم بغلق هذا الترمس مباشرة حتى لا تتغير الزيوت الفعالة. نتركه لمدة 2 ساعات أو نعمله في المساء ونتركه إلى اليوم الثاني في الصباح نبدأ باستخدامه. تفتح هذا الترمس، تحضر فنجان قهوة من هذا الصغير وتتناول نصف فنجان كل 2 ساعة